كابتي كاب كاب قدم زرعنا يو كاب ناي رومي مصحف معرف حموشته سأني هنا هون كانوا بوبينا جن كاو أمبي بس كجمرة كاب رومي حموشته صاب عصر تزله بيتي توهبنا منفس قدس فقري أملاخ قبل بنا سلز فسسة إتا تسفى دما أيتحفرنيا كنا دخمات كلنا كريستوس بجزيو ما أنت عمس تيموتي أب كند حدا صادق زموت كواز ركب أي مسلن عندي أب كند تصبغ زقبر اللوخ موت زدفر سمنا الباش أي متسعناني خاون كنا نحنا جنا حتى عن كلنا كريستوس أب كندانا مويتو إمو أملاخ تفقرون أنا بزي يري الله مبارسي حجي بدومو مس صدقنا دا كندي كاب تقطع أبو أزينا زين دهن صلاة قلنا مس أملاخ بموتو ودو تعارقنا كاب تعارقنا دا كندي بهوتو أزينا زين صنه زين دهن እግዚአብሔር አምላኽ ከምዚ ቃልካ ዝብሎ ጎይታ እግዚአብሔር አምላኽ ንስኻ ገና ጸላእትኻ ኸለና ኣፍቂርካና ኢኻ እሞ ጎይታ እግዚአብሔር አምላኽ ነመስግነካ ኣለና ጎይታ ንስኻ ናይ ፍቕሪ አምላኽ ኢኻ ካባና ዝኾነ ምንም ነገር የልቦን ጎይታ ናህና ኩነታት ርኢኻ ኣይድሓንካናን ግን ጎይታ እግዚአብሔር አምላኽ ፍቕርኻ ስለ ዘገደደካ ጎይታ ንሓደ ወድኻ መስቀል ሞይቱ ከድሕነና ስለ ዝፈትኻ ብኢየሱስ ክርስቶስ ስም ነመስግነካ ኣለና በዛ ምሸት እዚኣኻ ጎይታ እግዚአብሔር አምላኽ ንህይወት ዝኾነና ቃል ግለጸልና ንስኻ ምሳናኹን ብጎይታ ብኢየሱስ ክርስቶስ ስም ኣሜን እምበኣር ኣብ ዝሓለፈ ክሪኦ ከም ዝጸናሕና ምስ እግዚአብሔር ምድሓን ምስ ገበረልና كما يكنبر كم زقبعنا إنا كالرئيس أنيحنا زلنا كم معرف عصرت خلطة جميرنا مالتي كريستيان كما يكنبر كم زقبعو أب معلتاوي هوتنا إنا كالرئيس أنيحنا مالتي سلازي أبزخن رئيس أنا حنا خاني مس قدسان كلوانا زلو كما يزبالي بخما إنا خن ملالس زقبعنا مسحوات مستوم زدحانو إلنا نعوري إنا نيرنا كأوخا مس أب كبابينا زلو مستوم أب كبابينا زلو زي دحانو مسوم كمي عينت هيوت كهلونا يدلي كمي بخمي كن ملالس يكبانا زبل نعوين رئينا كاو أبتسالساي مس ناي منغستي مما حدرتي ويكا مس منغستات مستيوم سبسلطان مالتي كما يكن جزء لنا زبل كأن عوخا رئينا نيرنا لومي كاو حلفيلنا عندي لوم نريو بجنرال كما يكن نبر يكبأنا مسكولو عند غاني مسحوات دقيمو يمسي وزلو جن مسكولو نابرانا كما يكخون يقبو إيلو هواريا باولوس أبزي أب معرف عصر سلسته كاب شو منطق ساب عصر تربعة زلو لو معالتك الرئينا مالتي انبار مجمريا كانوا بوينا شو نعو إينا نرئي لومي مالتي قلت فيلنا كانوا بوينا قزينا متان كنت كم كاب شو منطق معرف عصر سلسته كاب قصر شو منطق ساب عصر تربعة زلو موداتا مالتي كانن بوبينا كم زيبل امباركس جبري نانو قصر شو مونتي اتي نبس ايو اذا فكر نحكي فاسيمو ايمو اتا نحاد حدكم مفكار انت زي كوينا نقالو قعدا اي هاللكم ازي اي تزومو اي تقتل اي تسرق بحصوت اي تمسكر اي تمنى التبهله كالئ تأزازون انت هونه بازي نبس ايكا خم نفسك افقر زبل قال كتوتيو فقري نبس ايا اكي اي تقبرون امبارسي فقري مدمدم تحكيا مدحان
كابتي زعمنا لوجيزيس حجي أزيو نابانا قريبو اللومو حجي خابدك أس التبرابورو لوجيزي كم زبسحي نزا زمن فلتوا ليتي حالفو معالتي قريبا يامو قبرس المات كابانا دربيناس أسوار برهان نلبس كم بمعالتي بقن أنان ملالس بقوايلان مستن أيكونن بمنزرنان عبدانن أيكونن ببأسن قناعتن أيكونن نقويتا يسوس كريستوس دعال بس ومبر نتي حالي والسقاس ملع عالي تمنيت أي تقبرو يبل نزي نمبر لو معاتي نري أبتما جمريان تدارينا انت عايز بلا نازل له اتين بس عايز فكر نحق فصيمو ويمو اتا ننحدكم مفقار انت زي كوينا قالوا ادا اي حالكم يبلنا ابزي النريون بار نحد حدكم مفقار انت زي كوينو قال ادا اي حالكم يبلنا نحد حدكم قبل كله احواتي ابزي نعانا نتيوم بكويتا زدحنا مخانا يرئينا مالتي نحد حدكم تدا مستوم قال اوت كوينو نحد حدكم كونا يكلني انا فكر تقديدنا هنا كوم إنا وانت تسوينا جن بتخالق كوم خمس أنا أي كإلني جن نحد حدكم يزبزول إذا نحد حدكم قبل كل حجي نحوات نعانا ننحد حدنا سني قال عدا يبلكم حانت عدا زلاتكم نحدكم مفقاريو يزبلنا زلو حجي إتا عدا تبل إسكانر آية عدا أنت دعا رئينا انت إذا ملكتنا عدا النقودو إذا حبرنا مش عدا لني قبل كله يقودي مالتي نقودو تقود انت هون كاغاني كتكفلو عليك نايكدن ثانياتو تقود عليك عدا عليك كتكفلو زلك نغاري زي تخفله مالتي نصا ايكونن كتودو عليك مس وداخ ايخا نصا تخون سلازي كنكفلو زلنا عدا مالت كان ابز انتاي بلنا له قال عدا يبلكم من بلنا له نحنا عين ودق عندنا حاتيات عين كبر عندنا عدادو أيكون النسو كنبل نخيلنا كنا أبزنتاي زبلنا زلو كم كريستيان نزيه وين أنا زملكتي زبزله كم كريستيان عدانا يسوع كريستوس أم مسكال مويتو خفيل لناي كاب عدا نس أجيرناي كاب نحاتيات عدا نس أجيرناي نحاتيات عدا نسو أم مسكال مويتو كفيلو سلازي كابت عدا تحارا خوينا عينا كن انتاي بلنا له ناي فقر عدا قنا لكم نمنتاي ناي فقر عدا زلنا نزك إنا النريو كان دقا أو استمسرته سلازقنا تقلا لازم نريو زلنا أفقر استمسرته إي سلازي ناي فقر عدا قنا لكم يبلنا له عبزي نمنتاي ناي فقر عدا زلنا كنكفلو زلنا خي كمي كيرنا إنا كنكفلو زلنا اسكان زي نرأيو كمي إيو نحنا ناي فقر عدا زلنا كم زعانتو بيزن بابكو دقيمنا وين كننبو باينا أبرومي قدموين رئينا ينيرنا إنا معرف حموشت قب حموشت عصرت زلو كمي زبال عدا هم زلنا أو يقلس ألنا قب قصر حموشت غيرنا معرف حموشت قب حموشت انت دا جميرنا يقصاب عصرت زلو باتي اتوهبنا منفس قدوس فقر أملاخ أبلبنا سلز فسسب لنا له already بتستوهبنا بتناي مدحان منفس قدوس بتناي أملاخ منفس قدوس أبلبنا فقري سلز فسسه إتا تصفى دما أي تحفرين يا أبلنا له إتا تصفى يا أي تحفرين يا كنا دخومات كلنا كريستوس بجزيو ما أنت عم سيموتي نحنا ولا حنتي زي بالنا خنسنا كابانا زرعي نجار ولا حنتي زي اللي خنسو بجاك بدل عمز تقولنا السكن أبكندانا موته أبكندي حادي صادق زموت
ምናልባት ኣይሰኣነን ይኸውን ብለና ኣሎ ብዚ እንደይ ኣብ ክንዲ ትጽቡቕ ዝገበረሉ ክመውስ ዝደፍርሲ ምናልባሽ ኣይምተሰኣነን ግን ማንም ኣብ ክንዲ ካልእ ዝመውት የለን ግናኸ ንሕና ገና ሓጣን ከሎና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቱ እዩ እሞ ኣምላኽ እታ ፍቕሩ ንኣና በዚ የርኢ ኣሎ ብለና ስለዚ ናይ ኣምላኽ ፍቕሪ ኣብዚ እንተደኣ ርኢናዮ እንተደኣ ኣስተውሂልናሉ ኣምላኽ ምንም ከፍቅረና ዝኽእለሉ ምንም ምክንያት የልቦን ዋላ ሓንቲ ምክንያት ኣባና የለን ገለ ሪኡስ በዚኣስ ባህ ይብሉ ዞም ሰባት ክብለሉ ዝኽእል ዋላ ሓንቲ ነገር የልቦን ውድቃት ኢና ግን ከ ፍቕሩ ኣባና ገሊፅዎ እቲ ፍቕሩ ከዓ እቲ ምዕባዩ ከዓ ዘርእየና ንሓደ ወዱ እኳ ኣይበቐቐልና እንታይ ዳ ኣብ መስቀል ሞይቱ ዋጋና ክኸፍል ዋጋ ሓጢኣትና ክኸፍል ክሳብ ክንድዚ ይፍቂርና እንታይ ብለና ኣብቲ ቁፅሪ 9 እምበኣርሲ ብደሙ ምስ ፀደቕና ዳ ክንደይ ካብቲ ቁጥዐ ብኡ ኣዝና ዘይንድሕን ካብቲ ቁጥዐ እዩ ኣሕዋተይ ዝግባአና ነይሩ ምክንያቱ በደለኛታት ኢና ናይ በደል ዋጋ ከዓ ቁጥዐ እዩ ኣብ ክንዲ ቁጥዐ ግን ጽድቅ ኢና ረኺብና ኣንጻር ስለዚ መግለጽ የብሉ ነዚ ፍቕሪ እዚ ማለት እዩ ዋላ ሓንቲ መግለጽ ክንረኽበሉ ኣይንኽእልን ኢና ግን ኣምላኽ ከምኡ እዩ ጸላእቱ ኮለና ምስ ኣምላኽ ብሞት ወዱ ተዓረቐና ንሓደ ጸላእ እዩ ተዓሪቕዎ ካብ ተዓረቐና ደኣ ክንደይ ብሂወት ኣዝና ዘይንድሕን ስለዚ ኣሕዋተይ ከምዚ ዝበለ ፍቕሪ እዩ እግዚኣብሔር ኣፍቂርና ዮሃንስ ኣብ መልእኽቱ ኩሉ ብዛዕባ ፍቕሪ እዩ ዝገልጽ ንምንታይ እንተኢልና ኣብቲ መስቀል ርእይዎ ኢየሱስ ክመውት ከሎ ኣብ ክንዲ ሓጢኣትና ኣብ ክንዳይ ሞይቱ ኢሉ ርእይዎ እዩ እቲ ስቃይ ኣብኡ ዝወረደ ርእይዎ እዩ እቲ ፍቕሪ ኣብኡ ርእይዎ እዩ ስለዚ እቲ ፍቕሪ እቲ ኣብ ውሽጡ ስለ ዝኣተወ ናይ ፍቕሪ ሃዋርያ ተባሂሉ ይጽዋዕ ጠቕላላ እቲ መልእኽቱ ተርእናዮ እውን ብዛዕባ ፍቕሪ እዩ ፍቕሪ ኣምላኽ ንዓና ዘፍቀረና ክሳብ ክንደይ ዓብ ምዃኑ እዩ ዝነግረና ስለዚ እምበኣር ኢየሱስ ጸላእቱ ኮለና እዩ ኣብ ክንዳና ሞይቱ ኣብ መስቀል ሞይቱ እታ ፍቕሩኻ በዚ ገሊፅዋ ስለዚ እምበኣር ተኸፊሉ ዘይውዳእ ዕዳ ኣለና ማለት እዩ ተኸፊሉ ዘይውዳእ ዕዳ ናይ ፍቕሪ ዕዳ ካልእ ኣይኮነን እንሽከሞ ገለመለ የለን ናይ ፍቕሪ ዕዳ ኣሕዋተይ እቲ ናይ ፍቕሪ ዕዳ ከኣኒ ብዓቕምና ብሓይልና እንገብሮ ኣይኮነን ኣብቲ መጀመርያ ኣብዚ ቁፅሪ 5 በቲ እተዋህበና መንፈስ ቅዱስ ፍቕሪ ኣምላኽ ኣብ ልብና ስለ ዝፈሰሰ ፈሲሱ እዩ ኦልሬዲ ኣብ ውሽጥና ኣብ መንፈስና ካብ ፍቕሪ ኣምላኽ ፈሲሱ እዩ ኣብ ውሽጥና ኣሎ ኣክቲቬት ኢና ክንገብሮ ዘለና ማለት እዩ ስለዚ እቲ ፍቕሪ ወይ እንተኾነ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥና ስለ ዘፍሰሶ እዩ ብኡ ከኣኒ ከነፍቅር ይግባአና ማለት እዩ ንኣምላኽ እዚ ኩሉ ዝገበረ ከነፍቅሮ ግቡእ እዩ መጽሓፍ ቅዱስ እውን ከምኡ እዩ ዝብለና ንኣምላኽ ብፍጹም ልብና ብፍጹም ቀልብና ብኩሉ ነገርና ከነፍቅሮ ግን ንኣምላኽ ነቲ ዘይርአ ምሳና ዘየለ ምሳና ኣሎ ብመንፈስ ግን ንዕኡ ምፍቃርና እነርእየሉ ግን ምስቲ ምሳና ዘሎ ሓውና ኢና ነርኢ ኣብቲ ምሳና ዘሎ ሓውና ሓፍትና ኢና ነርኢ ንኣምላኽ ምፍቃርና ኣብ ሓውና ኢና ነርኢ ስለዚ እዚ ዕዳ ዝለና ማለት እዩ እቲ ንኣምላኽ እነፍቅረሉ ዕዳ ወይ ከዓ እቲ ናይ ፍቕሪ ዕዳ ነንሕድሕድና እንፋቐረሉ ፍቕሪ እዩ ማለት እዩ እዚ ዓብ ነገር እዩ ፍቕሪ ከም ንፈልጦ ፍቕሪ ኣብ ንእሽነቱ ማለት ገና ብስምዒት እዩ ዝመጽእ ግን ፍቕሪ እናዓበየ ክኸይድ ከሎ ፍቕሪ ናብ ጽቡቕ አንደርስታንዲንግ ክኸይድ ከሎ ግን ብስምዒት ኣይኮነን ብርድኢት እዩ ብውሳኔ ንኣብነት ንሰብ ንሕና ከነፍቅር ከለና ወይ ክንፈቱ ከለና ብገለ ነገር ንፈትዎ ብስምዒት እዩ ማለት እዩ
ወይ بزراربو ወይ بصبايو ወይ بقاله بقى قاله اتراكت زغبرنا بو نفوتو كن انت دا تحققኛ فقري عابيو كن بو ايكونن بسمعيت ايكونن تادا بوساني حوي كواي حفتي كوايا إلنا نوصنو بقاله نجر ايكونن بقاله كونديشن ايكونن بزي قاله كونديشن كمتي اكزابير بزي قاله مقنيات زفكرنا لكعكم مالتي نحن سب نفكرلو نحونا نفكرلو سلازي ناي وساني قداي حواتي بزح غزي نحن كم سب نتنسى معنا إنا نفوتو ويكا نتمسانا زقربه ويقالي كومون زلنا مسؤو نعوو نفتوه كن إذا حج زبلنا زلو فقري كن كومو أيكونا بزي قالي خونتات نتي إكزابي هرزموتو اللو سب بار آيا سلاسي استفتره كن فتوه نايك الدنيو إذا عدازي قالونا قال سحاتتنا ينقر يلبون إذا آيات رحينا تحاتيتنا يزبلنا زلو أبا كاو وردي لو أبتي قصرت شعاتة تدار إنا يحواتي أبتي كريوس أنا حنا انتهي للو تحتيو إتي أي تزومو أي تقتل أي تسرق بحصوت أي تمسكر أي تمنى تبع على تزازون انتقونه إزاي انت راح هنا يكونان أبزي قال حموش تتقيس له أي تزومو أي تقتل أي تسرق بحصوت أي تمسكر أي تمنى اتبع له إلو قال تزازون انتقونه إلو بزن بس أي كهم نفسك أفكر روزبل قال كتوتي له أبزا آتي يزبلنا زلو حجتا يزبل زلو زين انت داري أخواني حواتي كاب بولي كيدان اتتأزاز استوها بيزي إذا كابتنا عصرت تأزاز وصاين دياتا عبتنا عصرت تأزاز نموسي استوها بو صلات انت دارينا كل تصلات يتوهي بو موسي مالتي عبتا قدامي تأزا صلات أربعة حقتات نيرن مالتي أربعة حقتات الساتن كان إكزابير زملكتين هابتي قال أي تقاني شدشتا مالتي كاب حموشتا جميرو ساب عصرتا زلو كاني نسب زملكت مالتي كم زحج زرزيرو وزلو حجة هواريا باولوس هابتين نسب زملكت أتو كيري يوز الزارب زلو هابتين ني سب زملكت إيو أتو كيرو الزارب زلو نزي حكي يقول نتقول له حكي ني إسرائيلاوي أنت وهبه يسوس كريستوس أب فقري يزو تقول له أب كلته تن فقرقا أب كلته نعم لاحظ ملكاتن نسب زملكاتن غيرو نزغا أب ماتيوس وانجيل قصر معرف إسرائيل كلتن أنت دارينايو أب معرف إسرائيل كلتن ماتيوس وانجيل كاب سالاسان أربعة كساب أربعة زلو أنت دام بيبنا فريساويان دما أف صدقاويان كم زعاص أو سميعهم يبلنا أبزي تاريخ زنت كم نذكره صدقاويان حنت سبيت نيرا نبزحات نحادة تمرئة السوق أمويتو ndagana خالو خوسيدو واندابلو مأنتي نتي تنسى موت كم ديل نخمسو أمود داتاسي نايزوم كله بنيرا ساب تنسى موتانسي نمان ياخد كون إيلومو أزاري بومو نيرو شعو نسو أبسماياسي ممرعاون متأتاون يلن إيلو صبو غيرو قليس اللوم مخنياتو تحاسابهم كن نسوم تنسى موتان سلا زي دقوفي يوم كوم إيلومو حجي توم فريساويان توم تنسى موتان زي دقوفو غاني أفسدو قاويان كم زعاص أو سميعهم بحادة أكوبو يبلنا أو نزيهم سلا زعاص أولهم نحررهم سلا زي سامعو بزي بحادة أكوبو
سلازي أو شو عنتاي لومو أبقى سلاسان حمشتن كاباتاتهم حدا مهور حقي كعزوبو دليو ممهر إذا عباي تأزاز أب حقي آينيتي إلو حاتتو يسوس كا نكزابير أملاك كا بمولو لبغان بخلو نفس خان بخلو حساب كان أفكرو إذا إتا عباين قداميتن تأزازيا إتا أتمس لغا لأيت دما نبس أيكا كم نفسها أفكرو إيا أبزن كلتا تأزازياتن بزولو حقن نبياتن تسقيلو آلو بلو إتا أتمس لغا لأيت دما نبس أيكا خم نفسها أفكرو إيا إيزبلو زولو حجي أبزن كلتا غاننتاي بزولو حقن نبياتن مالتي حواتين تاي مالتي بولي كيدان بمولو مالتي بولي كيدان تدارينايا حقن نبياتني بولي كيدان حق تواهبو عندنا نبيات كأني تنبيت እግዚአብሔር بنبيات ገይሩ ዝተዛረቦ እዩ ስለዚ በሙሉኡ ትብሉይ ኪዳን ዘሎ ሕጊ በሙሉኡ ኣብዘን ክልተ እዩ ዝጥቕለል እዩ ዝብል ዘሎ ንኣምላኽካ ብፍጹም ልብኻ ብፍጹም ነፍስኻ ኣፍቅር እቲ ሓደ ካልኣይ ከኣኒ ንምፅኣይካ ከም ርእስኻ ኣፍቅር እዩ ስለዚ ኣብዚኣን ፍቕሪ ትብል ንኣምላኽካ ምፍቃርን نبص أيكا مفكارن إيو زتقلل بمولو سلازي حواتي انت دا أصباهلنا له أبزن تايز بلنا زرلو ندخلو حقتات مصنعا قلملا زي كونه كله أفقر إيو زتقلل تدا زين أبزي تدا يزي فقر زي سعبنايو نتحكو كله فسئمنايو علنا مالتي أب قولاسياس معرف 3 قصر 14 تايب لنا أب لأل زخلون فقري ما أسر فتصامي يابلن مولو بسوا ما أسر فتصامي مالتنا كل نجر ما تقلليتها فقري سلازم بحان تقال فقري نايت كل حكتات ما فتصامي مالتي بار كل سب كم نفلتو فقري برأسنا أنت دعوسينا يو ما تنكر الدعنا كل سب نرأسه يفكري كل سب نرأسه يفوتوي هجي فقر خردعنا أنت خوينو تان رأسان نفت ولا مفتاوية تان رأسنا النفكر لا مفكارياتا فقري مالتي نحنا نحتاج لنا بعض لك كمتي رأسنا النفتوى بومت عندما نبص عينا خنفوتو إنا نحتى السلنا بزي بومت أنكا نحونا خنفوتو نحفتنا خنفوتو إنا نحتى السلنا أبزن زنببنا ين انت دارينا أبتيا معرفت تقصر الشعات زلو انت دارينا انت إلوني ربتي أم عرفت شعات خيدنا خرينا مؤتي أم قصر شعات مالتي إبزي أي تزومو أي تقتل أي تسرق بحثت أي تمسكر أي تمنى زبل إذن تدارينا يو مانم نرؤسو بزن أجر زخباصحو أي فوتوني مانم أبرؤسيو عمس كفت أمو بدل كفت أمو كسر كوارد شموخ تقف كسرف زفوتو سبيلا مانا كلنا سبات كمتن لعلي زنصر صرو كمتن لعلي زغف آناون بدل كبصحنا خلو مالتي لك كمز حجز تقصو زلو كمز إتات بدل كبصحنا خلو بتعمل نصرصر نمنتاينا كمتن لعلي سمعنا نمنتاي سب كواردنا خلو سب كبدلنا خلو سب كفعنا خلو زلنا همنت لنا خلو قال نجارون كبدلنا خلو نمنتاي كمتن لعلي سمعنا نمنتاينا الناس أرسر كمتن لعلي بقى رأسنا حساب النود النخون نمنتايو انتايلنا
كلنا خمس ردانا رأسنا سلن فطي رأسها مفتاو كف حماق أيقونن رأسها مفتاو نخالق صالحها نرأسها راح كساكت كبرين بري رأسها مفتاو نايكتني سلازي رأسنا سلن فطو بدل كبصحنا يندلن كنصرف يندلن كنوارد يندلن قفعتات كبصحنا يندلن مخنياتون رأسنا نفطوينا سلازي انتاي زبلنا زلو لك كمتين رأسها أتفطوان بس أي كافتوه سلازي انت دا نبصاينا فتينا يو انت دا قلبيتنا يازا ነገር እዚኣ ኣብ ካልእ ነዚ በደላት እዚ ክንፍፅም ኣይንኽእልን ኢና ኣይንፍፅምን ኢና ማለት እዩ ምክንያቱ ልክዕ ከምቲ ንሕና ዘይንደልዮ ዝበደል እዚ ኣብ ካልእ እውን ክፍፀም ኣይንደልዮን ኢና ንሕና እውን ኣይንፍፅሞን ኢና እንተ ደኣ ንኻልኦት ከም ርእስና ንፈቱ ኮይንና ሕጂ እቲ ፕሪንስፕል ከምኡ እዩ ልክዕ ከምቲ ንርእስና ዘይንደልዮ ኣብ ካልእ እውን ክበፅሕ كندليو يبلنان كنغبروين يبلنان لك كومو افتبس ايكاون كومو خم سمعوها خسمعك يقبو مالتي سلازي نبس اينا انت فتينا خاني كفاء وناو اين قبرنينا سلازي اب قطر 10 يملسو له فقري نبصايا اكي ايت غبرون يبلنا تري لهم فقري نبصايا اكي ايت غبرن مبارسف فقري مدمدم تحكيا بقى نحق كله مدمدمتو انت مالتي فقريا يبلنا الله تحواتي امو كمز نبلو زلنا قليل ديو كمز بقليل ديو كجبر زخيل كم تمجمريا زبالكم بقليلو أيكبرني كن نرأسنا نلما مدائنا ناي برينسيبل كوداي هو ساني نعبا خاخت كيد كولخا توسنا نغاري لك نغارات كتكو كنغبر كم نوسن كله كنفكر كاخ نوسن يكبانا ناي وساني كوداي ناي سمعيت كوداي كونن سمعيت ناي غزياوي سمعيت غزياوي اتي سمعيت تخطف خلو اتي فقرته وين يطفق معناتي بسمعيت ترى خوينو ابنت صبو غير سلام زبلنا نفقرو نفوتو تدع تسلام تندا طفق خيدو خاني عين فوتو معناتو سمعيتي وساني انت خوينو كن بخونتات ايكتاني سلازي بوسانينا نفكر بو خانا عبنا نخيد منفس قدس توش تنازل له منفس قدس كاي يحجزنا راح بس مالت نحنا سلازبلنا راح زي كونه نحنا وساني يدلي كن منفس قدس كا اوشتنا فقري افسيسي بفقري ينادهنا سلازي نحنا انتاي كابانا حتى انتاي لكم حواتي وساني كنوسني كبانا مفكارنا وساني قداي اب 10 حدا شعو انتاي بلنا له كاو حلف يلو انتاي بلالو كله مسؤوس تتحازي كن مدحان كابتي زامنا له جزيس حجي ازينا نابانا قريبو الله امو حجي خابدك اس تبرابرو له جزي خمس بصحي نزا زمن زي افلطوا بلالو ابزي زمن بلالو حجي قربتي بتي انا محصارو قلطف سلان بلين برز في حارسي كن دحاني زمن نزي زمن انتهي مالتي حواري باولوس بزعبا الزمن كتحساسبنا دليو الله نزا زمن يبل الله نزا زمن مالت وسنت زمن يا مالتي فاستمت مالتي ويكا define دي بإنجليش تقولينو define دي أزيا مخنياتو نزا أي لغاليس ولا بإنجليش بتقرينيا نزا زمن فلتوا سلازي زا زمن مالت فلت زمن يا مالتي عينيت زمانيا أبكسر 10 تخلتي بمعالت جيرو قاليس والله انتهي له والله
ليت حالفو معالتي قريبا ايا امو كبر صلمات كابانا دربيناس اصوار برهان نلبس بلالو سلازي ليتن معالتن غيرو يكلصالو ليتي حالفو يلو ليت حالفو معالتك قريبو سلازي اذا زمن زي ازبلا زلو ليت حالفو له معالتك اني قريبو له كن ايمصن سلازي اذا زمن ازيا زبلا زلو زحج زلنا يا زبلا زلو امونغو زخلت زلا مالتي ابت زحالف زمنن امونغو ازي زمص زمنن يو مالتي سلازي اتي ليت زبلو نينا يو انت إلنا كنريو يدلينا أوربتي متان كردانا مالتي اتي ليت زبلو زولو نيناي يملكتنا اتي ليت زبلو زولو نتي ناي تسألمات زماني اتي منم زي الرأيلو ليت انتي لنا حواتي إذا خد صحف كله حواتي كد مخلتش حاماتي كم زحجي زولو ليتي برهان سلو زولو ليت وين برهان اللو حجي ناو خيدنا نابتي كد مخلتش حامت تصحف كله ناو خيدنا انت دا حاسبنا ليتي كبت بلس الماتي ليتي منم زرع له نكر يلبون معالت خاني برهاني وعز بلا برهاني كل نجر استقل سي ليتي ولا حنت نجر ايترينيها ليتي ولا حنت نجر زرع نكر يلبون بمعالت كل نجر جلوسي حجي إتعال ليتي زبلا زولو اتنايس المات زمن منفساو دقاس زنبورو زمن اتناي ودقاس زمن مالت كاب أبونا آدم زود قالو جزء جميرو كساب يسوع كريستوس أمسك المويتو زاد إحنا زولو جزء نايس المات جزء نايدك أس جزء منفس أو دك أس جزء إنيرو نايس المات جزء إنيرو سلازي إذا حالي فيه already يسوع كريستوس مسيو أبكن حاتياتا أمسك المويتو اتبرهان أبريه والله مالتي مدحان كان أنا بانا مسيو مالتي إتا معالت خي عينيتي أنت النفسي كونتست إزي إتا برهان كا إتا معالتي مالت برهان مالتي يوسوس بخبر زمس علو منغستو زوجلو حدش زمن مالتي إتا حدش زمن يوسوس داقم زمس علو كزي إسو ناي برهان زمني كفا أخلو زوجدلو سلام زنقصلو كله أسترحي زنبرلو يوسوس زنقصا اتخونلو مالت عالم اتخونلو مالتي إذا كان أي برهان زماني معالتي شعو كله جلوسي هو نجار يلون كله جلوسي إذا زلنا يا زمان نبار أمانجو زلوا زماني أمانجو زلوا أنت هاي كنا بلو نقل مالتي وقحتا أنت دا بليتن بقاترن رئينايو اتليتي حاليفو اتقاترخا عيمت انزلو وقحتا مالتي سلازي ندحري تايكون كانت ملس نابيدا نابت برهاني خات خيد كوم يزبلنا زلو حج اوريدي ابتو وقحتا بس احنا لنا تليت حاليفو له سلازي تقبر صلمات دربي يوبلنا حج انتاي ناي صلمات قبري علو احواتي ناي برهان قبرتات كا علو سلازي اتي ابز زمن زي كما يكنبر يقبعنا نحنا مبار ابز زمن زي مدحان رخيبنا لنا داقم توليدنا لنا مسقويتا هوينا لنا كنكي فصيمو خا كل نجر ايتودن مدحان سقانا جنا ايتودن زلو النصبينا زلنا فطرتون مسانا مالتي رومي معرف 10 شومنتر اينا نيرنا اينا قدم حجو ندقمنا خنري ناس كي رومي معرف شومنت خو 10 شومنت قصاب 20 سلستن زلو او هريو
ናይ ዘመን እዚ ጽቡቕ ገይሩ ይነግረና ኡ እንታይ ይብለና ካብ 18 ጀሚረ ከንብበ ሓረርታ ፍጥረት ነቲ ምግላጽ ደቂ ኣምላኽ ይጽበ ኣሎ እሞ ከምኡ ከዓ ኣነ ንስቃይ እዚ ዘመን እዚ ነቲ ኣባና ክግለጽ ዝመጽእ ዘሎ ክብሪ ከምዘይ ማዕራርዮ እኣምን ኣለኹ ትርእዩ ኣለኹም እዚ ሕጂ ዝበጽሐና ስቃይ እዚ ኣብ ዘመን ዘሎ ስቃይ ብስጋና ማለት እዩ ነቲ ክመጽእ ዝግብኦ ንጽበዮ ዘለና ዝማዕራርዮ ኣይኮነን እቲ ፍጥረት ንኾንቱ ተገዚኡ ኣሎ ስለዚ ብተስፋ ዘግዝኦ እምበር ብፍቃዱስ ኣይኮነን እሞ እቲ ፍጥረት ንርእሱ ድማ ካብ ባርነት ጥፍኣት ናብ ሓርነት ክብሪ ደቂ ኣምላኽ ሓራ ክወፅእ እዩ ብዘሎ እቲ ፍጥረት ክሳዕ ሕጂ ምሳና ኮይኑ ከም ዘስቆርቁር ቅልውላውን ከም ዝሓዞ ንፈልጥ ኣለና እሞ ንሱ ጥራይ ከዓ ኣይኮነን ንሕና ብኹርነት መንፈስ ዘለናውን መሰል ውልድነትና ማለት መድሓን ስጋና እናተጸበና ውሽጥና ነስቆርቁር ኣለና ትርእዩ ኣለኹም ኣሕዋተይ ብኹርነት መንፈስ ዘለና ኦልሬዲ ብመንፈስ ዝተወለድና ግን መሰል ውልድነትና ብስጋ ናይ ምድሓን ምና ከኣኒ ንጽበ ኣለና ውሽጥና ንዕኡ እናስቆርቆርና ንጽበ ኣለና ግን ኣብ ምንታይ ኣለና ማለት እዩ ኣብ ወጋሕታ ኣለና ኢየሱስ ዳግም ክመጽእ እዩ ሽዑ ከኣኒ ናይ ኩሉ ነገር ምልኣት ናይ ምድሓን ክኸውን እዩ ማለት እዩ ስለዚ ናይ እግዚኣብሔር መንግስቲ ሕጂ መጽያ ኣላ ኣባና ኣላ እታ መንግስቲ ኣላ ብዚ ግን ብምልኣት እትግለጸሉ ግዜ ግን ክመጽእ እዩ እሱ ከዓ ምስ ናይ ጎይታ ምምጻእ ክግለጽ እዩ ኣብዚ ናይ ወጋሕታ ግዜ እምበኣር እቶም ብወንጌል ዘይኣመኑ ኣብ መንፈሳዊ ድቃስ እዮም ዘለው ሕጂ ብዚ እንታይ ኢሉ ኣሎ ካብ መንፈሳዊ ካብቲ ድቃስ እንደገና ክንሪኣ ኢና እሞ መድሓን ካብቲ ዝኣመናሉ ግዜ ሕጂ ኣዝዩ ቀሪቡ ኣሎ እሞ ሕጂ ካብ ድቃስ እትበራበሩሉ ግዜ ከም ዝበጽሐ ነዛ ዘመን እዚኣ ፍለጥዋ ብላ ኣሎ ነዚያ ሕጂ ዘለናያ ዘመን ስለዚ ካብ ድቃስ እትበራበሩሉ ከመይ እዩ ካብ ድቃስ እንበራበረሉ ሕና ኦልሬዲ ምድሓን ረኺብና ኢና ግን ነቶም ብወንጌል ዘይኣመኑ ግን መንፈሳዊ ድቃስ እዮም ዘለው ወንጌል ዝስበኽ ዘለውን ንሳቶም ካብ ድቃስ መታም ክነቑሑ እዩ እቲ ዘመን ከም ዝቐረበ እንዳነገርና መታን ክነቑሑ እዩ ጎይታ ምስ ተገልጸ ግና ንሕና ሙሉእ ምድሓን ክኸውን እዩ ንሕና ኸኣኒ ናይ ስጋና ምድሓን ክኸውን እዩ ስለዚ ካብ ድቃስ ተበራበሩ ተጸበዩ ነዛ ግዜ እዚኣ ተጸበይዋ ንምንታይ ምድሓን ኣይረኸብና እንዲና ምድሓን ብመንፈስ ረኺብና ኢና ብስጋና ግን ንጽበ ኣለና እንደገና ካኻል ኣብዚ ኣሕዋተይ ንሕና ድማ ብኽብሪ እንቕበሎ ኣኽሊል ኣሎና ንሕና እውን ክንነቅሕ ይግባአና እዩ ሕጂ ብንጎዮ ሕጂ በቲ ንጎይታ እነገልግሎ ወይ ከዓ ንሰባት እነገልግሎ በዚ ሕጂ ክነገረና ዝጸንሐ ከኣኒ ንሕዋትና እነፍቅረሉ ንሕዋትና እንግዛኣሉ ኣብ ክንድኦም ንርእስና እንህበሉ ግዜ ዋጋ ኣለዎ ኣሕዋተይ እቲ ኣኽሊል ማለት እሱ እዩ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳግም ክምለስ ከሎ ዋጋ ክኸፍል እዩ እሱ እቲ ኣኽሊል ከምቲ ሐዋርያ ጳውሎስ ዝበሎ ኣኽሊለይ ይጽበ ኣለኹ ጉዕዞ ይወዲኤ ድሕሪ ጉዕዞ ምውዳእ ኣኽሊል ኣሎ ማለት እዩ ከምቲ ዝጎይኻዮ ኸኣዮ ስለዚ ንሕና ኸኒ ንኣኽሊልና ንጎይ
ناخليلنا نقوي نتي قويتا كبنا الدليل زلو نعو نقوي كاب عصر تخلت خصاب عصر تربعة زلو قلت في لك خادو ليت حالفو معالت قريبا يامو قبرت المات كابانا دربنا أصوار برهان نلبس يبلنا كم معالتي بقنعنا نملالس بقويلان مستنا يكونن بمنزرنا أبدانا يكونن ببأسن كنعنا يكونن حيجي بزي اتليت حالفو معالت قريبا خمت عنتو بيزقو بلسكوي قبرت المات دربنا أصوار برهان نلبس يبلنا له قبرت المات انتاي انتايلنا بس المات زقبورو نقرات له خمت عنتو بيزقو الكو اتيوم بصلما سغبرو خفاتيو انت دا سمعكم كونكم ابز زمن زي ابوزح بوتا سبات كعللو خلو انت ام زبلو نه هذا ختما نجر كحطو خلو قند حطو نايت لايف نايت ختما خميو يم زبلو تدا ترديكم كوينو نايت لايف نايت ختما خمي بانجلش كح نايتي كتما نايت علمات هيوتا اوس كميو كبلو خلو بسأل ما سقبرا او خمي ማለት ጠቅላላ እቲ ብፀልማ ዝግበር ኣሕዋተይ ብፀልማ ዝግበር ኩሉ ግብሪ ፀልማት እዩ ኣብዚ ገሊፅዎ ኣሎ ብጓይላን መስተን ኣይኮነን ኢሉ ኣሎ እዚ ጓይላን መስተን ኣይ ምንታይ እዩ ብፀልማ ዝግበር እዩ መንዘርን ዕብዳንን ብመዓስ ዝግበር እዩ ብፀልማ ዝግበር እዩ ተኸዊልካ ዝግበር እዩ ኣብ ቃልዕ ዘይግበር እዩ እዚታት ኩሉ ባእስን ቅንኣትን كل زي فيت نفيت تجبره فرع خات تجبره أيقونن بحلفنا حدا كريستيان بز قايلان مستن بزح زي كحما خيلي بمنظرنا عن عبدانون زي كحما خيلي منال بس سبقوا خيلي كن بز زي كحما خيلي كان حواتي ببعسن كن آتن كن أصبي ويحمي ببأسن كنآتن لو من تارينا يو أب تغرسيانات أب كله بأسن كنن زبز حالو كزيي أب كندي ناتي ناتي زخون اللو نقر مسو تحقوس إتيا نبس آيكا مفكار سلاز طفقت أب كن تقن هو خاتب بأس بعض نجار يزولو سلازي إتي نايسأل معت نجار أبي مسؤول مالتي أب تخرسيان مسؤول سلازي نزي كنا حالو يكبعنا سلازي بزي مخنيات أيقونن بمعال تخن ملالس كم زلنا زنقرنا زولو كنا كح كم زلنا كندكس كم زي بلنا كم زي بلنا كن برابر كم زلنا زنقرنا زولو دكاس معاسي حواتي زكايت دكاس ليتي نورمال دكاس ليتي زدكاس شعو وقحتا تتس سلازي حج وقحتا خويني مو كنت تسأل لنا نمنتاي اتبرهان مسأل سلازولو معالت مسأل سلازولو بمعالتاي ندك السنينة ليتي دكسنا نحدر نقو غاني نتس شعو بمعالت غا سرحنا نكايد لكعكم وغاني نحنا خنك احيك بقانا إذا ناي ليت تقبارك أنا خنقو بريك بقانا إذا ناي ما يسأل ما سرحك كن قبرو أي قباناني إنقوان نتوم زقبرو قوا كن ما أدي زقبانا سلازي زي قبرس الماتيو زنا كارزي انت ايدا أب كندو قن نحنا انتاي خنقبري قبانا كن أنا هنفز خنقبري قبانا أب كن دخالوت كن قوي أب كن دخالوت كن سألي كن ماكر وانجل كن سبخي قبانا مدحان متان كروخ بخان قالوت كن حكزي قبانا أبزي أنتاي بلالنالو بخدان أبزي أبتوير ناي موداتا نقويتا يسوس كريستوس دال بس ومبر نتحاليو سجان ملعا آلتمنيتاي تقبورو بلالنالو يسوس كريستوس دال بسوو حجي لبس انتاي كدان انتاي كدان إن خدونو نكاري كدان إن خدونوي
ክዳን እንክደኖ ኣሕዋተይ ሰባት መታን ክርእዩናይ ወይ ከዓ ሰባት ጥራሕና ከይርእዩናይ እምበር ደቂስና ከለና እንክደኖ ካልእ ዓይነት ክዳን እዩ ግን እቲ ደሓን ክዳን ተኸዲና እንወፅእ ንሰባት ስለ ዝረአ ውሽጥና ዘይኮነ ዝርእዩ ክዳንና እዮም ዝርእዩ ማለት እዩ ስለዚ ሰባት ልክዕ ከምኡ ከዓኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ልበስዎ ብላ ኣሎ እንታይ ማለት እዩ ሰባት ኣባና ኢየሱስ ይርአዩ ኣባና ክርስቶስ ይርአዩ ልክዕ ከምቲ ንኣካላትና ሸፊና እንወፅእ ሞ ሰባት ከዓ ነቲ ክዳን ዝርእይዎ ከም በቲ ዝተኸደናዮ መጠር ከዓኒ ባህ ዝብሎም ወይ ከዓ ንዝንእዱና ልክዕ ከዓ ከምኡ ንኢየሱስ ክርስቶስ ንልበሶ ስለዚ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ብርሃን ከዓ ንዕኦም ከብርሃሎም መጣን ንሕና ካባና ዝኾነ ብርሃን የብልናን ግን ካብ ኢየሱስ ዝኾነ ብርሃን ኣለና ስለዚ ብርሃንና ኣብኣቶም መታን ክበርህ ንሰባት ብርሃን ክንከውን ኢና ተፀዊዕና ብርሃን ንኸነብርህ ብኻልእ ከዓ ኣካላትና ከም ትቅድም ዝረኣናዮ ኣፅዋር ክፋእ ኣይንግበሮ እንታይ ደኣ ኣፅዋር ፅድቂ ንግበሮ ካብ ናይ ፀልማት መንፈሳዊ ዓለም ከዓኒ እንታይ ንግበር ማለት እዩ እንከላኸለሉ ከዓኒ እዚ ኢየሱስ ክርስቶስ እንተደኣ ለቢስና እዩ ስለዚ ሓልዮት ስጋና መላዓዕልቲ እምነት ኣይንግበሮ እንታይ ደኣ ንግበሮ ንፅድቂ ናይ ፅድቂ ኣፅዋር ንግበሮ ብጠቕላሉ ክርስቶስ ንልበስ ንኸባቢና ክርስቶስ ክንለብስ ከለና ኢና ንኻልኦት ከዓኒ ብርሃንና ዝርአ ማለት እዩ ስለዚ ክጠቃለል ከሎ እምበኣር ፍቕሪ ኩሉ ሕጊ ዘጠቃለለ ከም ዝኾነ ንብፃይካ ምፍቃር ነቲ ሕጊ ኩሉ ዘጠቃልል እዩ እቲ ንብፃዩ ዘፍቅር ዓመፅ ኣይገብርን እዩ ኣብ ፀልማት ኣይመላለስን እዩ እንታይ ደኣ ኣብ ብርሃን እዩ ዝመላለስ ኢሉ እዩ ዘምህረና ዘሎ ስለዚ እምበኣር እግዚኣብሔር ነዚ ሕጂ ዝተምሃርናይ ኣብ ውሽጥና የንብረልና እንደገና ከዓኒ ብኡ ክንነብር ከዓኒ ይሓግዘና ቀንዲ ክንነብረሉ እዩ እቲ ቀንዲ ዓላምኡ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ወዲና ኣለና ፀጋ ኣምላኽ ይብዝሓልኩም